باهي. دونك هذايا on va prendre une scène type نتاع روندو باش تعملوه في 3 دي اس ماكس بالفيري. هاك فيه بيرسوناج يمشي و سي ان ديكور انتيريور وفما شباك يعطي على البرا. دونك سكون فا فير كومون فا فير لو روندو نتاع هذايا. باهي. هنا جو مانيش نحكي على راهو كيفاش نكالكوليو لي راديانس ماب ولا كاش فوز سوبوزي تشوفوه في كور اخر باش ما نطولش الكور هذا. دونك سكون فا فير اون فا كومونسي ديجا باش نقولوا احنا تو باش عندنا تو هي سين كامله باش نخرج منها ساعه الباك جراوند. دونك ديجا ناخذ الفيشي ماكس نتاعي نقولوا سيف از وناخذ كيلك سوا الاسم نتاعو نزيد تيري من اللوت هكاك ونسميه باك. زعما هذا باش نخرج منه الباك جراوند. اوكي هذا بعد ما ريقلتو ليكليراج والتكستوراج نتاعو وكل شيء. دونك باك جراوند 01. وشنو باش نعمل باش نسيليكسيوني البيرسوناج نتاعي نقولوا احنا هذا تبداو حاطينه نتوما في كالك ولا حاجه. هذا مزروبه الخدمه توا. فوالا دونك نسيليكسيوني البيرسوناج نتاعي انا خديته بيباد وبرا حطيتو تكستور فيري. باهي. دونك نسيليكسيوني البيرسوناج تاعنا بوطون دروا فيري اوبجيكت بروبريتي ونقولوا له فيزيبل تو كاميرا نديكوشيوها. باهي. دونك يولي لومبر نتاعو تبدا ظاهره. لومبر نتاعو تبدا ظاهره والرفلي نتاعو في القاعده ظاهر والرفلي انسي كو لومبر نتاعو ان بو بارتو تبدا ظاهره وين لازمها تظهر. اما هو ان طونك مش باش يظهر في الروندو. اوكي. دونك وهنايا نحطو هما لي كالك اللي اون جينيرال انا نحطهم في الزد ديبث. نجي شنو نعمل نجي في الفيديو توب نتاعي في اف 3 نسلكسيوني الكاميرا. ونحط environment range نقولها شو هذايا. وهذايا بازم نشوفها 20 نحطها هكا يظهر هذايا الاولاني. دونك هذا باش يكون بوان ديبار نتاعي في الزد ديبث. والبوان داريفي ترى نحطو 200 هاو اللي هو هذا باش نحاول نقص منه حتى لين نخلط الليميت نتاع السين نتاعي نقولو هنايا. معناها توسكي باش يجي من بعد باش يبدا فلو على الاخر والفلو باش يبدا يمشي بشويه بشويه. معناها جوغي لو كونترول ما بين البوان هذا والبوان هذايا. دونك نقيدها هكا 20 و 150 ابوبري ابوبري. ومن بعد نجم ديزاكتيفيها تو هذي شو رينج ونرجع للفيد كاميرا. سي جوست باش ناخذ من عندهم لي فالور هذوما. دونك نرجع للفينيتر تاع روندو زد ديبث نهبط اللوطه ونحط هذايا باغ اكزومبل 20 وهذايا 150. اوكي. دونك سي بون. هذه الحاجه الوحيده زايده. هاكا فما الالفا وديفيوز فلتر هذه حطيتها وكاو. اما سورتو باش نستعملو جلوبال illumination لايتينغ وريفليكسيون سبيكولر. اللايتينغ فيه ديجا الشادو. هاكا علاش ما حطيتش الشادو. باهي. ونجيو في الفريم بافر هنايا هاكا حطيتو تيف 16 بيت و معناها هذا نكليكيو براوز نعملو سيت اب. اخترت 16 بيت هذا مش هذا هذا. اوكي. ونعملو اوكي وسيف. ونجيو الكامن حطيتها ريزوليسيون صغيره وطيحت برشا في الكاليتي غير بشكل روندو ما يقعدش برشا. و ودونك هذايا السيكونس نتاعنا اف 3. دونك هذايا باش نديرها حتى ل 60 معناها حتى لهوني ابوبري. هاو خلي يخرج البيرسوناج. فوالا. اوكي. دونك اجا نلانسيو روندو ديجا نشوفو هكاك نقولو ابوبري ونلانسيو ان روندو تيست. بور سولا يفو با اوبليي وقت تبداو تلانسيو لي روندو تيست بس ديكوش وهدايا خاطر سينو باقي يسوفغاردي فهمت. دونك فوالا هكا البيرسوناج ما يتراش اما لومبر نتاعو موجوده والرفلي نتاعو كي جو ثابتو موجود. حسيلو. دونك ابوبري سا بتيتر باش نزيد في الرفلي نتاع القاع غير باش نراوه اكثر وبرا البيرسوناج. هذايا هاي تكستور نتاع القاع باش نجي نهبط لوطا بلوتو نطلع ما عندوش جملة رفلي. باهي نسيت باش نحطو هاتا نزيد نحطو بكدا هكا. اوكي. هكاكا يتراو مع الرفلي زادا تي بور اللي فيه وبرا احنا مش نلوجو في الكاليتي. باهي. ونلانسيو روندو دونك نسوفغارديو هذايا سيف. تو باش نديرو كان الباك جراوند داير حتى اسم الفيشي هاكا حطيتو باك جراوند. ماذا بيكم تحطوا السين اسم السين واسم البلان ومن بعد تحطوا باك جراوند مش ديريكت باك جراوند كيما انا.
دونك نعملو نخلوها يرندر اللي باش يرندر ونلانسيو روندو. فوالا. يس. باهي on va arrêter on va arrêter le rendu هنايا. عملت 53 ولا 54 ايماج. بريف. دونك on va l'arrêter هنايا وهذا دونك رندرنا الباك جراوند نسوفغارديو الفيشي ماكس نتاعنا وتوا نعاودو نلوديو الفيشي الاولاني اللي خدمنا بيه اللي قبل ما نخرجوا منه الباك جراوند اللي هو هذا عندي انا ديما فهمت. دونك نعاود نلوديه و سيت فاسي نعاود سيليكسيوني البانز الكل البيرسوناج نتاعي معناها اونكور اون فوا مازال هناك تو كي نعمل اوبجيكت بيتي هنا مازال ظاهر ما عندوش هكا اللي ما يطرش في الكاميرا. اوكي باهي دونك نسيليكسيوني البيرسوناج نتاعي ولا دو بيرسوناج كان جاو عندي ونهيديوهم. بريف تو البيوت نتاعنا لازمنا نسيليكسيونيو الديكور كيلكو سوا. انا تو خاطر تو مانيش عامل حتى كالك دونك شنو باش نعمل باش نعطيها اسم سيليكسيون تاعي هذايا نسميوها كاركتر. مي نتوما تبداو عندكم دي كالك جو سوبوز دونك تحطوه في كالك معناها كيما تو نجم انا نجي انا نعمل هكا نقولوا نوفو كالك وهذايا ندوبل كليك عليه ديجا فيه البيرسوناج ونسميه كاركتر هكا ونعملو هايد فوالا باغ اكزومبل. والباقي كله توا نجي هوني ونعمل بوطون دروا نقولوا سيلكت دونك يسيليكسيوني لي كل شيء اللي تبع الكالك هذا اللي هو ديفولت اللي فيه الديكور تاعي ونجي نعمل هكا عليهم بوطون دروا فيري بروبريتي توا ونحطو مات اوبجيكت وهكا هذا زاد موان زان هذايا وهكا وهكا والبرايتنس زيرو تنجي نشوفو هكاك شنو تعطي ونعاودو نرجعو البيرسوناج تاعي. ترى اجا نعملو ان روندو تيست او ميم طون اجا نشوفو الريغلاج نتاعنا نتاع الفريم بافر دونك هذايا باش نبدلو اسمو ديجا باش يولي ما عادش باك جراوند باش يولي كاركتر. زاد كيف 16 بيت وكومبريسي وكل سي بون ونديزاكتيفي تو بور لانستون خدم نحب سوغاردي وجوست نعمل روندو نتاع اون سول ايماج دونك سينجل. سي بون معناها الالفا مش قاعد يترى نتاع الريفليكسيون كل دونك سي بون. فوالا دونك سي بون احنا سورتو عطينا الالفا نتاع الديكور فماش هكا لي ريفلي يجي عليهم حاجه فما كان الالفا تاع البيرسوناج هذاك اش نحب. اوكي دونك سي بون نجيو هنا نعملو كانسل يكفي سي بون ماشي نشبه و باهي جوست او كاو ظهر لكم بون تو هو الالفا سي بون جينا اموره واضحه مي كان ظهر شويه دي تاش بيض على الديكور نتاع ريفليكسيون ولا اومبر ولا حاجه على الديكور معناها ولا حاجه دونك رجعوا عملوا فيري بروبريتي وهذوما حطوهم على زيرو بداو بالزوز الاولانيين ومن بعد كان باقي موجود حطوا طيحوا هذيا مي تو بور لانستون سي بون. باهي دونك سي بون. باهي اجا نعملو تو روندو تاع سيكونس هذايا نتاع البيرسوناج اللي يمشي بون نحطوه يمشي من زيرو حتى ل 53 الباك جراوند عملناه من زيرو حتى 53 ونكتيفيو هذايا ونصيو روندو او اسمه كاركتر توا باهي وافيك لي ميم كالك on va dire c'est bon yes. باهي دونك تو باش نعمل بارتي كومبوزيتينغ على نوك اول حاجه نعملها النوت جراف باش نجيبو منا هكا والبروبريتي باش نجيبها منا اسهل لي هكاكا داكوردو
دونك باش نبدا نامبورتي فك لي فيشي نتاعي باش نمشي وين حطيتهم. دونك هوني وريندرينغ فوالا. دونك نبداو بالباك جراوند واحد ومن بعد نامبورتيو توسكي نامبورتيو ساعة توسكي باك جراوند. دونك ريت كي تبدا التسمية سهلة وكل تبدا كل شي واضح. دونك نتوما زيدو اسم السين والبلان ومن بعد تحطو باك جراوند مش كيما هكا ديريكت على الباك جراوند. حاسب نقولو اوبن. نبداو بال ار جي بي هذاك منساش محناش بيه. نبداو بال ديفيوز فلتر محناش بيه جلوبال illumination فوالا. دونك هو اللي يبدا الاولاني هكا والاخرين يجيو نمشيو منهم. نمشيو نحطو لايتينغ برا ريفليكسيون جو سيبوز هذايا وهذايا سبيكولر وهذايا زي ديبث من بعد. باهي نكليكيو على هذايا نعملو ام ميرج. اوكي فنرجع من بعد نصلحو اللي باش يتصلح ام واحد اخر ونعملو ميرج. اوكي هذايا البي ومن الأ وهذايا ام ميرج وهذايا ام ميرج وندوبل كليكي على الميرج هذايا ونردو بلاس باش نعملو اديسيون دو كولور وهذايا بلاس ودوبل كليكي ونحط بلاس دوبل كليكي ونحط بلاس. باهي دونك هذوما لي كالك نتاعنا نتاع الباك جراوند ونحطو تره نجيبو منا نقراو توا توسكي كاركتر. دونك نمبورتيو هكا اوبن. دونك هذايا سيليكسيوني هذاك جلوبال illumination ونكليكي على 2 نتاع الكلافيي شيفر 2. اوكي دونك عندنا البيرسوناج ننزل على كنترول ريت يظهروا كل لي بوان هذوما نكليكي عليه باش نعمل هكا و ونبدا نحط باغ اكزومبل سبيك نحاول جو غارد الميم اوردر ولو مش امبورطون مي نحاول جو غارد الميم اوردر. دونك نحط هذايا هكا وهذايا ريفليكسيون منها ريفليكسيون زايد معناش فيها ترانسبارونس دونك نجم حتى جو لا سوبريم و سبيكولا. باهي نكليكي على هذايا نعمل ام ميرج نحطو منها وكليكي على هذه ام ميرج وهذايا ام ميرج. باهي وندوبل كليكي على الميرج هذايا ونردها بلاس وهذايا بلاس وندوبل كليك على هذايا ونحطو بلاس. باهي تو ليدي لازم نخلطو الديكور مع الباك جراوند. باهي دونك بالالفا ريت هي بورتون لا فيريفي. دونك كان نحط نكليكي على هذايا وننزل على 3 من هذه نتاع الكلافيي ريت وجاو هذوما تو سكي ريفليكسيون الوغ كو دونك il aurait fallu ميساج خليها تصير الغلطه هذه سي با غراف. دونك فوا فوار كيفاش نصلحوها باش منقعدوش نستناو روندو 50 سنين نتاع الفيري. معناها on va trouver une solution كيفاش نكالكوليو الالفا رابيدمون. دونك شنو باش نعمل باش نرجع الفيشي نتاعي هذايا سكو جو في فير وانا حاجتي جوست باش نكالكولي الالفا نتاع البيرسوناج هذايا. دونك ديجا سكو جو في فير نجم نسوفغاردي انا الفيشي نتاعي هذايا سيف از ونسميه نزيدو هذا نسميه نزيد ما سوفغارديتوش كاركتر. دونك هذا اللي رانا درنا بيه الكاركتر. اوكي وتوا باش نعمل فيشي سبيسيال تو سكي معناها كالكول تاع الفا وفازيت هكاكا. دونك احنا كي نكالكولو الالفا ما حسناش باللوميير دونك نجم جو لا سوبريم هنايا باش فريمون جاكسيلير الكالكول هكا. دونك سوبريمي وحتى نتاع الشمس بوتون اش ونسيليكسيونيو الشمس ونسوبريميوها. اوكي شنو اللي قاعد نرجع هنا ريندر اليمنت تو بور لانستون باش نحي هذوما الكل زايدين سوبريمي ديليت نخلي كان الالفا كو جو في فير باش نخدم en mode scanline. C'est le moteur de rendu le plus rapide توا خد حاجة كامل الالفا. دونك نجي هنايا في الاساين ريندر ونختار ديفولت سكان لاين. اوكي اي دو
كيما قلنا فسخنا لي لوميير ديجا حاج بهم ويفو شونجي لي تكستور توا. دونك شنو باش نعمل سيليكسيوني البيرسوناج نتاعي ديجا بور كومونسي، نحبو هو خاطر باش نكالكولي الالفا نتاعو، دونك سيليكسيوني هو ونجيو هنايا هاكا اللي ولاو هكاك كلهم لي تكستور فيري خاطر ماهمش كومباتيبل مع سكان لاين. باهي حاسيلو ناخذ انا السلوت الاولاني نقولو هكا جيت نوفو ونحط له ستاندار هذايا اوكي، ونعطيها البيرسوناج نتاعي هنايا ونقولو اديت انفيرت. بون محبش سيليكسيوني كوميان. دونك نسيليكسيونيهم باللي كالك نتاعي ديكور، دونك نعملو هكا سيلكت سي بون. وهذا كله باش نردو مات شادو. هذا كيفاش نجي نعمل ماتيريو بوتون دروا كليكي هنا جيت ماتيريال ونقولوا له مات شادو اوكي. لازم نشوفوا بالريجلاج هذا شنو يعطي. ترى اجا نابليكيوه على السين تاعنا نعملو اديت هولد جوست بار سيكوريتي ونعملو ان روندو تيست. باه دونك سي بون سا مارش. هذا الالفا نتاعنا اوكي. نجيو هنايا توا في الاليمنت لازم نحيو هذا الفاري الفا خاطر ماهوش كومباتيبل ونقولوا له اد ونحطو جوست الفا اوكي. وهنا نقولوا له براوز ونهزوه وين مش قاعدين نسوفغارديو هكا ترو دي بروجي هنا ريندرينغ وهنا نختارو جي بيج كاركتر الفا هكا ونعملو اونطري فوالا. وتوا نجمو لانسيو روندو. ما حشناش هنا باش نسوفغارديو حتى شي، كان حشنا كان بالكالك تاع الالفا معناها في الاليمنت وين حشنا كان بالكالك هذايا معناها حشناش سوفغارديو روندو هذا ما سون تاب معناها ما نعمل بيه. دونك دونك نجمو لانسيو روندو توا رندر باهي. وهنا باش نقولو سيكونس بيان سور هذي اي فوالا. دونك قاعد يرندر هاكا سي رابيد. دونك فيسع باش ناخدو نبدا عنا الفا صحيح. باهي دونك كمل الروندو وعنا الالفا نتاعنا. نرجعو النيوك ريت هذا خاطر فيه لي ديفو هذوما اون فا دير ديفو. دونك نعملو ريد مرة أخرى ونلقاو كاركتر الفا سنة اهو كاركتر الفا جي بيج فوالا اوبن اهو سي بون اوبن. دونك وين محطوط فيريفي اهو فوالا. دونك لازمنا نتاو ندخلو لانفورماسيون تاع الالفا في البيرسوناج نتاعنا. دونك نكليكيو عليه وننزلو على الكا كوبي نود اللي هو هذا ونحطوه هنايا داكوردو. وهنا نجيو مادام مسيليكسيوني الكوبي نود هنايا هذا نقولو ار جي بي ريد ويولي ار جي بي الفا. دونك توا كان كليكي على هذا الفيور نتاعي ونحط دو ونقولو هنايا يوريني الالفا يولي عنا الفا نتاعنا صحيح مريقل اوكي. باهي توا نجمو نعملو الميرج ما بين البيرسوناج والديكور. دونك نجمو نحيو هذايا من هوني وبعدين نفسخوه جملة. دونك نكليكيو اخر نو هذايا نتاع الكوبي نود ونقولو له ام ميرج ونمشي نحطوه في الديكور هنايا كالعادة. الباك جراوند يبدا بي سهلة نقربو والبيرسوناج ا اللي من الفوق ا واللي من اللوطا بي. وهنا نجمو نحيو هذوما الكل وهذايا نكليكيو على الفيور ونحطو ان. دونك هاكا عندنا البيرسوناج مخلط مع الواحد مع الديكور ونعملو بلاي. هاكا فما لومبر اغزر هنا فما لومبر فما ريفلي وفما كل شيء وهاكا ريفلي هنا يتراقع. فبورتون البيرسوناج والديكور ترندرو سيباريمون.